الحوار المشاجرة. ما هذه الفوضى يا أيها المراقب؟ ماذا حدث؟ وقع شجار بين الطالبين، من هما ناديهما؟ الشجار وقع بين وقار وعبد الرحمن. لماذا تشاجرتما يا وقار؟ كنت منهمكا في المطالعة فهذا مشع شعري بلا ذنب. إنه كاذب وافتراء علي يا معلم. أخبر أنت يا عبد الرحمن ماذا حدث؟ كنت جالسا فهذا خمشني في وجهي ثم مشعت شعره. إذن أنت المعتدي يا وقار. सूखी रोटी ना खाओ बल्कि सालन में डुबो के खाओ. لا تأكل الخبز بحتا بل اغمسه في المرق. मुझसे दूर हो जाओ और खबरदार कटी मत खाओ. ابتعد عني وإياك أن تتقرب مني. अपने खाने की जगह को वायरस से साफ करो. نظف المطعم بالماسحة. मुझे गिरबान से ना पकड़ो. لا تمسكني بتلابيبي. ऐसा सबक सिखाऊंगा कि जिंदगी भर याद रखोगे. لألقينك درسا لن تنساه طول حياتك.